السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو ده كمالة طبعا السلسلة بتاعة الماس فاير. التست اللي هعمله بره تيست بسيط. وده بيأكد لي المشكلة اللي موجودة في انجكتور نمرة 2. في أماكن التست طبعا كل موتور بيختلف، بس هنتكلم عن الموتور ده بس. فاحنا شايفين ان في فيشة هنا، الفيشة دي فيها السلوك بتاعة الانجكتور، وعارفين ان كل انجكتور جاي سلكين من البي سي ام ليه، فهيبقى عندي 8 سلوك هنا وكل 2 لانجكتور واحد. فانا اقيس منه الكرنت اللي بيروح للانجكتور من الكمبيوتر عن طريق الكلامب امب، واوصله بالسكان تولز. وبعد كده اشوف البريشر سنسور، الهاي بريشر سنسور، والتغير لما كل انجكتور بيفتح، التغير في الضغط. والتغير في الضغط ده هيديني انديكيتور او هيقول لي ان الانجكتور فتح وقد ايه غير الضغط. فال5 فولت ريفرنس اللي هنا ده هو ده السنسور اهو. هنلاقي الجراوند مشترك بين السناسر كلها من الكمبيوتر بيجيله، وعندي السيجنال في النص، سيجنال واير بيجي في النص. والخمسة فولت ريفرنس برضو مشتركة من الكمبيوتر لكل السناسر، الكام والكرانك. وبتيجي له 5 فولت ريفرنس. يبقى لو الضغط زيرو هيبقى لو الضغط زيرو هيبقى 5 فولت، قرب ال5 فولت. لو الضغط كل ما الضغط يعلى كل ما الفولت يقل. يبقى اتفقنا. يبقى انا لو قريت مثلا قريت 2، وبعدين قريت بعد الاتنين قريت 2.5، يبقى كده الضغط قل. يبقى العكس، الفولت لما يزيد الضغط يقل. ده النظام اللي ماشي بيه السنسور ده. فانا هشوف السيجنال وهشوف الامب. طيب انا هعمل ايه بقى؟ فهبص على انجكتور نمرة 1 على اساس ان انجكتور نمرة 1 ده كويس، وعارف ان الفولت، ان الضغط بتاع واحد هيقل صح، وابتدي اخده كبداية. يبقى عندي التايمنج بتاع الاجنيشن او الانجكتور هيجي كالتالي: 1 3 4، 1 3 4 2. ماشي، 1 3 4 2. فانا سجلت هنا ده الكرنت 1 3 4 2. فانا سجلت هنا ده نمرة 1 ده بالكرنت. فنشوف الضغط بيعلى وبيلمس الخط اللي فوق، بيعلى تقريبا يعني 1 و8، لا اسف 1.5 تقريبا، 1 و5 حاجة زي كده. وبيلمس الخط. نيجي عند 2، شايفين بعيد عن الخط، معنى كده ان الضغط مقلش، لسه الضغط عالي شوية. خلوا بالكوا احنا بنظبط السكوب على الوضع، ممكن يكون مظبوط طبعا لو بتشتغل بسكوب اوتوموتيف. ممكن يجيب لك الداتا ويجيب لك الظبطات، وممكن انت تظبطها بنفسك. انا عامل الظبطه دي بنفسي، عامل البريشر سنسور على 2 فولت. يعني لو قرينا هنا من 0 ل1 وبوينت، يعني اقصى حاجه يقراها 2 فولت. وعامل الكرنت من 0 ل40، بس هو طبعا مبين بس عامل حوالي 7، قاري حوالي 7 امبير الانجكتور نمرة 2. فلو بصينا هنا زي ما قلت لكم، انجكتور نمرة 2 هنا وهنا، بين الانجكتور من 2 ل2 ده سايكل كاملة. فانا اعد، اسف ده انجكتور نمرة 1، انجكتور نمرة 1 سايكل كاملة. فهيبقى انجكتور 1 فالضغط قل، انجكتور 3 الضغط قل، انجكتور 4 الضغط 1 3 4 2 4. شايفين قريب للخط، وده 2 اخر واحد، شايفين بعيد، مش لامس الخط. يعني لو بصينا هنا لامس، هنا
لامس هنا، لامس الخط. معنى كده ان الضغط بيقل. احنا اتفقنا كل ما الفولت يزيد في الهاي بريشر للهاي بريشر سنسور كل ما الضغط بيقل. وبكده انا اتاكدت ان الانجكتور شغال بس ما بيديش كميه بنزين كافيه، وبالتالي بيحصل ميس فاير. فطبعا ده هيبقى لين ميس فاير. وممكن نستدل عليه باسلوب تاني برضو بالسكان تول زي ما عملت، بالسكوب، ممكن نقطع انجكتور ونشوف الميكتشر اللي هو اللونج تريم والشورت تريم ونقارنهم. لما نقطع انجكتور نشوف الشورت تريم هينزل قد ايه. فلو الشورت تريم نزل كتير يبقى معناه كده بقى موجب جامد زاد، يبقى معناه كده الانجكتور ده كويس. لو انت شلت الانجكتور والشورت تريم ما اتغيرش كتير مقارنه بالثلاثه الانجكتور التانيين، فيبقى انت كده تعرف ان المشكله عندك الانجكتور ده ما بيديش اناف بنزين، او في فاكيوم ليك ناحيه الانجكتور ده. فطبعا ده اسلوب، يا اما تستعمل السكانر يا اما تستعمل السكوب. المهم لازم نستعمل حاجه. ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد باذن الله. وبكده يبقى الفيديو اللي جاي ان شاء الله عشان الموضوع ده بعد ما اصلح العربيه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.